الملك عبد الله بن عبد العزيز في مدينة الرياض، ونشأ في كنف والده الملك المؤسس عبد العزيز. اختاره الملك فيصل بن عبد العزيز رئيسا للحرس الوطني. ثم أصدر الملك خالد بن عبد العزيز أمرا بتعيينه نائبا ثانيا لرئيس مجلس الوزراء. وفي عهد الملك فهد تولى الأمير عبد الله ولي العهد آنذاك مسؤوليات كبيرة، ورعى مختلف الأفكار لتحديث الدولة ومؤسساتها وصيانة الوحدة الوطنية في المملكة العربية السعودية.